أسرار ملكة الإغراء وأدوارها الجريئة وثروتها الغامضة. متخيل إن هند رستم اللي بقت رمز الإغراء الأول في السينما كانت ممكن ما تمثلش خالص بسبب رفض أهلها، وده غير إنها كانت بتهرب من المدرسة عشان تمثل وعندها أسرار كتير محدش يعرفها. في الحلقة دي هنعرف إزاي بقت مارلين مونرو الشرق وأسرار محدش يعرفها عنها. أنا مريم محمد وده برنامج أسرار مشاهير العرب. هند رستم النجمة اللي خلت الجراءة تبقى فن، ومن أول ظهور ليها الجمهور وقع في حبها، بس ورا الكاميرا هند عندها حكايات وأسرار ومواقف صعبة هتخليك تشوفها بنظرة تانية خالص. في الحلقة دي هنتكلم عن أدوارها الجريئة وأصعب المواقف اللي عدت عليها والظلم اللي اتعرضت له، وكمان ثروتها اللي كانت حديث الوسط الفني. هند رستم اتولدت سنة 1931 في الإسكندرية، واسمها الحقيقي نريمان حسين مراد، ووالدها كان ضابط في الشرطة، وده خلاها تعيش حياة منضبطة، لكن حبها للتمثيل خلاها تهرب من المدرسة عشان تحضر تصوير الافلام. اول ظهور لهند رستم كان كومبارس في فيلم ازهار واشواك سنه 1947، وبعدها لفتت انظار المخرجين بموهبتها وجمالها، وبدات تاخد ادوار اكبر مع يوسف وهبي وانور وجدي. في 1954 انطلاقتها الحقيقيه كانت في فيلم بنات حواء مع محمد فوزي، ومن هنا بدات تاخد ادوار البطوله وتتحول لرمز الاغراء في السينما المصريه. هند رستم عندها اكتر من 70 فيلم في 20 سنه، وده خلى يبقى عندها جماهيريه كبيره جدا، ومن اكتر افلامها نجاحا كان باب الحديد وصراع في النيل وشفيقة القبطية وابن حميدو، وده خلاها تلقب بمارلين مونرو الشرق بسبب جمالها وموهبتها. رغم ادوارها الجريئة هند رستم كانت بترفض مشاهد القبلات في افلام كتير، وده خلى النقاد يقولوا انها نجحت بالاغراء الراقي مش بالابتذال. هند رستم كان عندها مزرعة خيول في الجيزة، وبتقول ان ركوب الخيل كان سر رشاقتها، وكانت بتقضي فيها معظم وقتها بعيدة عن السينما. كمان رفضت عروض من هوليوود بسبب رفضها للسفر بعيد عن مصر، وبتقول انها ما كانتش عاوزة تخسر جمهورها العربي. رغم انها كانت ملكة الاغراء الا ان هند رستم كانت بترفض اللقب، وبتقول انها ممثلة شاملة وان ادوارها كانت اعمق من مجرد اغراء. هند رستم كانت بتحب السباحة وركوب الخيل، وبتعشق الاكل المصري، وبتقول ان الملوخية هي اكلتها المفضلة. حصلت هند رستم على جوائز كتير، منها جائزة افضل ممثلة في مهرجان القاهرة السينمائي عن فيلم امرأة على الهامش سنة 1964، وكمان اتكرمت في مهرجان الاسكندرية السينمائي سنة 1993 عن مشوارها الفني، وكمان حصلت على جائزة الشرفية من مهرجان القاهرة السينمائي سنة 2006. وفي 2021 بعد 10 سنين من رحيلها مهرجان القاهرة السينمائي عمل تكريم خاص ليها، وده خلى جمهورها يفتكرها من جديد. رغم شهرتها هند رستم اتعرضت لظلم كبير من بعض المنتجين بسبب رفضها مشاهد القبلات، وفي سنة 1979 قررت انها تعتزل التمثيل ورفضت كل العروض اللي جات لها، وفضلت تبتعد عن الاضواء لحد رحيلها في 2011. هند رستم في عز مجدها كانت بتاخد 1000 جنيه في الفيلم، وده كان رقم ضخم جدا وقتها، وكانت من اعلى النجمات اجرا في الخمسينات والستينات. رغم شهرتها هند رستم كانت عايشه ببساطه ورفضت الاعلانات رغم انها كانت بتكسب منها ملايين، وده خلاها تبقى نموذج للفنانه المحترمه. ودي كانت حكايه هند رستم النجمه اللي خلت الجراءه تبقى فن راقي، واللي اثبتت ان النجمه الحقيقيه هي اللي بتحافظ على مبادئها رغم كل الظروف. ايه اكتر مشهد حبيته ليها؟ شاركنا التعليقات، ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب عشان يوصلك كل جديد عن نجوم الزمن الجميل. اشوفكم الحلقه الجايه.